اكل حبيبي، كل من ايدي الحلوه. وجه الباب الباب. ولك هذا بينا، مو قلت لي نام؟ روحي روحي فتحي الباب. شو انت طالع تسوي بالليل؟ يا هلا هلا والله ام غسان، زارتنا بركه. تعالي تعالي، تفضلي تفضلي. مقلب مقلب. هاي راح تقعد يمنا وانا ازوجها وكلها على حسابي. على كيفك؟ على حسابك؟ هو بيتنا هذا اللي قاعدين فيه ايجا. ايش طببهم عمي ازرب على عيد ميلادي. يلا ام حميد، باكر نكمل. يلا طبوا، استعدي لاقوى زواج بالعالم. ام حميد، والله مستحي منك اني. لا خيي، لا يا معود، ايش القضيه؟ طبوا طبوا، البيت بيتك، تفضلي. انا راح اروح اجيب لكم العشاء. يا هلا هلا بالعروس، نورتينا وشرفتيني. اليوم اوكلك احلى شيء، بس بقى خلنا ندليك. هاي عندك هنا كرويته، نقعد الصبح نلعب بوبجي، وهاي هنا نقعد ندخن نارجيلي. تعال تعال، خل اوريك التلفزيون. باي، هاي هنا راح يوميا باع اترس الساعة ب 12 يوزع شدات. بعد دقيقه، اوه، راح يوزع شدات. الو، يلا يلا، ب8 ب8 نروح للكوفي. طببوا لنا العريس. صار صار وتدلل. تعال هيو، يلا يلا. خاب ايه ولك، راجع راجع، هذا ما يسبح. راجع راجع، يلا روح منا يلا. راح اجيب لك ارقى شاب بالبصره. اوقفي اوقفي، هسه خلينا نجيب لك. حي الله، تفضل تفضل، هلا بالعريس. هلا بيك هلا بيك وليدي. انت والله خابرتني على المرة، عندكم مرة زوجوني اياها. okay، هديه هديه مالي ما تسالي. والله انت بطل انت. تعال تعال، خل ابوسك. يلا يلا، هاي هاي المرة. شنو بيك؟ راح الشرب انت ولا تشرب تشرب انت؟ هلا حبيبي، شلونك؟ هلا. تقول لي شنو هاي خشمك بالع بامي؟ ايه شو شعرك هم تمشطر؟ يعني صح كان عود مال ماسحه، بس والله حبيتك وراح نتزوج، واليوم نكون احلى اسره واكبر اسره بالعالم، 60 طفل. لا حبيبي، شو قضية 60 طفل؟ شو تريد تحتل بهم الكويت؟ انا زوجتهم.